وجاء أول موعد للصلاة بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، وطلع سيدنا بلال كي يؤذن. تخيل معايا أول صلاة بعد حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كيف ستكون. أمر أبو بكر الصديق بلال أن يؤذن، فذهب ليؤذن كالعادة: الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد. خلاص لا يستطيع. كنت بقولها لأنه كان موجود، كنت أحس بها لأنه كان بيننا. لا تستطيع أن تخرج إلا تقولها لا تخرج. صلى الناس أول صلاة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، تأتي صلاة ثانية: يلا يا بلال أذن، الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد ويبكي وينزل. لا يستطيع الناس. ثم يجي أبو بكر: يا أبا بكر أحسنت عليك، شبيه اتركني أخرج إلى المدينة. إلى أين؟ أريد أن أذهب إلى الله. أتتركنا؟ قال: والله لا أستطيع أن أعيش في المدينة بعد رسول الله. كل شيء ذكرني فيه، المسجد يذكرني في رسول الله، الناس ذكرني في رسول الله، التراب ذكرني في رسول الله. لا أستطيع، لا أتحمل، لا أستطيع أن أعيش في بلاد كنت ما فيها في النبي والآن انتهى. بالنسبة لنا مسألة مستحيلة. وخرج وذهب إلى أرض الشام، وفي ليلة من ليالي الشتاء الشامي والأحبة سيدنا بلال بات، وإذا النبي عليه الصلاة والسلام يأتيه في المنام: يا بلال، ما هذه القسوة، ما هذا الجفاء؟ أنا اشتقت يا بلال. يا الله، رسول يجي يقول اشتقت ولا مش اشتقت ليش؟ شيء قسوة في قلبك، شيء قسوة في قلبك ما تتبعش منهج النبي عليه الصلاة والسلام، شيء قسوة في قلبك ما تعيش بأحلام النبي عليه الصلاة والسلام، شيء قسوة في قلبك ما تعيشش بمنهج النبي عليه الصلاة والسلام. ما اشتقتش يا رسول، ما تحبش تحضرني يوم القيامة، ما تحبش تحضرني وانت بعيد عليه، وانت بعيد على السنة، وانت بعيد على المنهج. يقوم بلال مفجوع عبيس: لا هزلش يجي خرج مباشرة، نشكر حتى نستنى الصباح، هزلوه مشاه مباشرة إلى المدينة إلى أن وصل بعد أيام، ويمشي مباشرة. من يذكرهم برسول الله؟ من يستطيع أن يرى فيه رسول الله؟ الحسن والحسين وليدة فاطمة بنت النبي عليه الصلاة والسلام. ذهب إليه، وصل متأخر الليل، رأوا سيدنا بلال يحترموا فيه، لأنه بلال أصبح أيقونة تذكرهم برسول الله. وخالد الحديث يقلد كده، يقبل الحسن ويقبل الحسين، ويشم الحسن ويشم الحسين، يقول رائحة النبي عليه الصلاة والسلام. هيا وجاء بعد الصلاة، فقال الحسن والحسين: يا بلال، يا بلال، أذن لنا. قال: لا أستطيع. قال: لو أذانني حي المواجع نذكر أهل المدينة برسول الله، ويعلم بأذان بلال مربوط برسول الله صلى الله عليه وسلم. أذن لنا يا بلال. بعد الحاح من الحسن والحسين ذهب بلال كي يؤذن صلاة الفجر. تخيل معي الآن المدينة كلها راكبة، وخلاص متعودة على أذان ابن أمي مكتوب. خلاص بلال ذهب عندنا ذهب رسول الله، وإذا بالمدينة تقوم على أذان بلال رضي الله عنه: الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. ويبكي بلال يحاول يرد: أشهد أن محمد، يحاول يقول أشهد أن محمد. النبي ما صدقش، هيعاد رسول الله. بلال عاد النبي عليه الصلاة والسلام من جديد، محطوط بلال برسول الله، زعموه المرأة سليمة: لا هو رسول الله، ولم يطلع على كل شيء من جديد حتى بلغوا العشرة والعشرة. فقامت المدينة يقول رسول الله: ما رأيت المدينة تتحرك كما تحركت في تلك الليلة اعتقادا منه بأن الرسول قد بعث من جديد. المدينة كلها خرجت بأبصارها، بنسائها،
شيء لا أنساه أيها الأحبة، عندما كانوا ينتظرون النبي في كل سنة خرج مرة الرسول إلى الصحابة، فهم رأوا النبي فرحوا، قالوا خلاص شوفي يا صلى الله عليه وسلم، فكانوا فرحانين. وكان كي يمشي يخط بقدميه، يمشي هكذا يفكر في سبيل صلى الله عليه وسلم بشدة المرض. فقام أحزانا، القصة حبيب الظلم يبكي ومش الحب ويتخيل رسول الميت ويمشي بسير في كرك في صغير، ممكن يفقدوه ممكن يموت. فرأوا الحزن في الجور والدموع. قال ليس هنا اللقاء، لقاءنا هناك وين؟ عند الحوض. شوفوا البشرى وحدك تلقى النبي يوم القيامة مداح، ما قدش لو جباشا اسرع الحوض، خذ الحوض ويتلقى النبي عليه الصلاة والسلام.